تقوي جهاز المناعة أهم شيء، اللي هي القرفة، القرنفل، الزنجبيل، إكليل الجبل، بابونج، ينسون منجم، زعتر بري. نخلطهن 7 أنواع، نجيبهن كلهن سوا نخلطهن وناخذ منهن ملعقة يعني أو أكثر. يعني نسوي شاي شلون كنا نسوي الشاي، ناخذ منهن شوي مقدار إنه نسوي كاسة شاي أو كاس شاي بالأعشاب طبعا. ونستفيد كل العائلة كبار وصغار لازم نشرب منها، راح نتخلص من جميع الالتهابات. بل حتى اللي ما عنده مرض أصلا ويظل يداوم عليها ما راح تجي التهابات ولا قريب ولا رشح. راح تدعونا على هذا الشراب الممتاز جدا. لازم كل بيت يحوي هاي الأعشاب البسيطة جدا وياخذ ويشرب منها دائما صبح وظهر ومساء. لازم ما يقطعها من البيت. كل إنسان يسمع هذا الفيديو لازم يشتريهن ويحطهن بالبيت حتى ما يتعرض لا لقريب ولا فيروس ولا التهابات إن شاء الله وتعالى، ولا حتى يصيبوا مشاكل صدرية ولا بلقم ولا أي التهابات، حتى التهابات اللوز تروح منه بإذن الله عز وجل. عليكم العافية.